أهلا بيكم. كل سنة وانتم طيبين بمناسبة قرب شهر رمضان، وبالمناسبة دي هنعمل مع بعض ميدالية فانوس ملون، فهنشوف مع بعض هنعمله ازاي. لكن قبل ما نبدأ نحب نفكركم ان علشان يوصلكوا كل جديد لينا، لو كنتم لسه مشتركتوش في قناتنا تقدروا تضغطوا على زرار اشتراك أو سبسكرايب، ولو كنتم مشتركين اتأكدوا انكم فعلتم التنبيه أو النوتيفيكيشنز من علامة الجرس. الخيط اللي هنستخدمه هو إليز كوتون جولد، والإبرة اللي هنستخدمها معاه مقاس 3. ولو حبيتوا تشتروا أي أدوات أو مستلزمات للكروشيه أونلاين موجود تحت في الوصف لينك تقدروا تشتروا منه من أي دولة في العالم. هنبدأ الفانوس، هنبدأ من فوق، هنبتدي بسلسلة 3 غرز، 1 2 3، وهنقفل أول غرزة مع آخر غرزة، هنقفل بغرزة منزلقة أو نائمة ونكون حلقة. هنبدأ على أساس أو هنأسس على الحلقة دي اللفات اللي هتبدأ تكمل معانا الفانوس. زي ما وضحنا بدأنا ب3 غرز سلسلة، هنبتدي أول لفة هنبدأ بغرزة سلسلة ارتفاع، وهنشتغل في كل غرزة من الغرز ال3. في كل غرزة هنعمل غرزة حشو واحدة، يعني هيكون معانا في اللفة الأولى 3 غرز حشو زي ما احنا شايفين. الغرزة التانية، الغرزة التالتة هنعمل فيها غرزة حشو، وعند سلسلة الارتفاع اللي ابتدينا بيها اللفة هنقفل اللفة بغرزة نائمة أو منزلقة. هنبدأ اللفة التانية، هنبدأ بغرزة سلسلة ارتفاع، وهنحط علامة عند الغرزة دي عشان نبقى دايما عارفين مكان بداية ونهاية اللفة. عندنا زي ما وضحنا في اللفة الأولى 3 غرز، هنبدأ في الغرزة الأولى نعمل غرزتين حشو مع بعض في الغرزة، غرزتين حشو مع بعض في نفس الغرزة، ده أول غرزة في اللفة التانية. الغرزة التانية هنعمل فيها غرزة حشو، الغرزة التالتة هنعمل فيها غرزتين حشو مع بعض في نفس الغرزة. وعند مكان سلسلة البداية هنبدأ أو سلسلة الارتفاع هنقفل اللفة بغرزة نائمة أو منزلقة. يبقى زي ما وضحنا عندنا اللفة التانية ال3 غرز اللي كانوا في اللفة الأولى، غرزة عملنا فيها 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، الغرزة التانية فيها غرزة حشو واحدة، الغرزة التالتة فيها 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، فبقى عندنا في اللفة التانية 5 غرز. هنبدأ اللفة التالتة لكن هنغير اللون، هندخل اللون الأصفر، وهنبدأ اللفة برضو بغرزة سلسلة ارتفاع. هنبدأ زي ما وضحنا احنا عندنا 5 غرز، هنبدأ في الغرزة الأولى هنعمل غرزتين حشو مع بعض في نفس الغرزة، الغرزة التانية هنعمل فيها غرزة حشو واحدة، الغرزة التالتة هنعمل فيها برضو غرزة حشو واحدة. يبقى احنا زودنا غرزة فردي عن اللفة اللي قبلها. عندنا أول غرزة فيها تزايد 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، بعدها غرزتين فردي، كل غرزة فيها غرزة حشو واحدة. بعد الغرزتين الحشو هنعمل غرزة تزايد فيها 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة. كده زي ما احنا شايفين اشتغلنا في 4 غرز. الغرزة الأخيرة هنعمل فيها غرزة حشو واحدة، وهنقفل عند سلسلة الارتفاع هنقفل اللفة بغرزة نائمة أو منزلقة. يبقى زي ما وضحنا في اللفة التالتة غرزة تزايد، غرزتين فردي، غرزة تزايد، وآخر غرزة كانت فردية. هنعمل اللفة الرابعة وهنغير برضو اللون، هندخل اللون التالت ونبدأ بغرزة سلسلة ارتفاع، وهنبدأ هنمشي بنفس الترتيب، هنزود بس غرزة فردية. هنبدأ في أول غرزة نعمل غرزتين حشو مع بعض في نفس الغرزة، بعد الغرزة التزايد هنعمل 3 غرز فردية، 1 2 3. زي ما احنا شايفين عملنا أول غرزة فيها تزايد 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، بعدها 3 غرز فردية، 3 غرز كل غرزة فيها غرزة حشو واحدة. نرجع بعد ال3 غرز هنعمل الغرزة التزايد، وهيكون باقي معانا في اللفة غرزتين بس هيكونوا غرز فردية،
كل غرزة فيها غرزة حشو واحدة، وهنقفل اللفة عند سلسلة الارتفاع بغرزة نائمة أو منزلقة. يبقى عندنا في اللفة الرابعة عملنا غرزة تزايد فيها 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، بعدها 3 غرز فردية، غرزة تزايد، وآخر غرزتين كانوا غرز فردية. هنبدأ اللفة رقم 5 وبرضو هندخل لون كمان، هندخل اللون الرابع، وهنبدأ اللفة رقم 5 بغرزة سلسلة ارتفاع. هنبتدي برضو أول غرزة هتكون تزايد فيها 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة. احنا كنا في اللفة رقم 4 بنعمل 3 غرز فردية بعد الغرزة التزايد. في اللفة رقم 5 هنزود غرزة فردية، هنعمل 4 غرز فردية، 1 2 3 4. بعد الأربع غرز هنعمل غرزة تزايد فيها 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، وباقي الغرز هيكون باقي عندنا 3 غرز في اللفة هيكونوا غرز فردية. فاحنا عملنا في اللفة مرتين تزايد، أول مرة في البداية بعدها 4 غرز فردية وغرزة تزايد وبعدها 3 غرز فردية، وهنقفل اللفة عند سلسلة الارتفاع بغرزة نائمة أو منزلقة. كده بداية أو أول جزء في الفانوس. هنبدأ اللفة رقم 6 وهنغير برضو اللون، هنبدأ بسلسلة ارتفاع، هنبتدي نفس البداية، أول غرزة هتكون تزايد فيها 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، وبرضو هنزود غرزة في الغرز الفردية اللي بعد التزايد. في اللفة رقم 5 كانوا 4، في اللفة رقم 6 هيكونوا 5، هنعمل 5 غرز فردية بعد الغرزة التزايد الأولى، 1 2 3. ندخل أطراف الخيوط معانا علشان التنظيف، 5 1 2 3 4 5. بعد ال5 غرز هنعمل الغرزة التزايد التانية، 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، بعدها هنكمل باقي الغرز في اللفة هتكون غرز فردية، 1 2 3 4، ونقفل اللفة بغرزة نائمة أو منزلقة عند سلسلة الارتفاع. هنعمل كمان لفة في الجزء الأول وهنغير فيها اللون. هنبدأ اللفة رقم 7، هنبدأ بغرزة سلسلة ارتفاع، ونبتدي برضو أول غرزة تكون تزايد فيها 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، والغرز الفردية هنزود غرزة عن اللفة اللي فاتت هيكونوا 6 غرز، 1 2 3 4 5 6. بعد ال6 غرز الفردية هنعمل الغرزة التزايد، 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، ونكمل باقي غرز اللفة غرز فردية، 2 3 4 5، ونقفل اللفة عند سلسلة الارتفاع بغرزة نائمة أو منزلقة. زي ما احنا شايفين كده أول جزء من الفانوس، الجزء اللي فوق. هنبدأ دلوقتي ندخل اللون الأصفر وهنعمل بيه الجزء اللي في النص. هنبدأ أول سطر في الجزء اللي في النص، هنشتغل أول سطر في اللفة الداخلية للغرز أو غرز السطر الأخير. زي ما احنا شايفين معانا كل غرزة بيكون ليها لفتين، ده الجزء اللي احنا او اللفتين دول اللي دايما بندخل بالإبرة نشتغل بطريقة عادية فيهم. هنختار اللفة الداخلية، اللفة الخارجية دي هنسيبها، اللفة الداخلية هي اللي هنشتغل فيها السطر الأول. هنبدأ السطر أو اللفة بسلسلة ارتفاع، ندخل معانا برضو أطراف الخيوط علشان التنظيف،
ونبتدي عند أول غرزة نختار الغرزة زي ما احنا شايفين، الغرزة الداخلية. الغرزة الخارجية هنسيبها وهنبدأ ندخل بالإبرة بس في الغرزة الداخلية. نبدأ أول غرزة تكون تزايد فيها 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة. بعدها الغرزة اللي عليها الدور زي ما احنا شايفين بندخل في اللفة الداخلية بس، ما بندخلش في الغرزة بطريقة عادية زي ما احنا شايفين اللفتين مع بعض، بندخل في اللفة الداخلية بس. هندخل في اللفة الداخلية للغرزة اللي عليها الدور وهنعمل فيها غرزة حشو واحدة. الغرزة اللي بعدها زي ما احنا شايفين برضو اللفة الداخلية هنعمل فيها غرزة حشو واحدة، والغرزة التالتة غرزة فردية. يبقى زي ما شفنا من بداية اللفة، أول غرزة فيها تزايد، 3 غرز بعدها كل غرزة فيها غرزة حشو واحدة. نكرر الترتيب، الغرزة اللي عليها الدور هتكون تزايد بعد ال3 الفردي، وطبعا محافظين زي ما احنا شايفين اللفات الخارجية موجودة عندنا مشتغلناش فيها، اشتغلنا في اللفات الداخلية بس للغرز. كده بعد ال3 غرز الفردية عملنا غرزة تزايد، نكرر بعدها 3 غرز فردية، 1 2 3، والغرزة اللي عليها الدور هيكون فيها تزايد. ده الترتيب اللي هنعمله في اللفة الأولى في الجزء اللي في النص، الترتيب في اللفة الأولى واللفة التانية. لكن زي ما احنا شايفين اللفة الأولى بس هي اللي بنشتغل في لفات آخر سطر عملناه في الجزء الأول في اللفات الداخلية بس. هنكمل اللفة الأولى بنفس الطريقة، غرزة تزايد فيها 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، بعدها 3 غرز فردية، ونرجع تاني نكرر غرزة تزايد، 3 غرز فردية، غرزة تزايد، 3 غرز فردية لآخر اللفة، ومحافظين على شغلنا في اللفة الداخلية للغرز. ونقفل اللفة عند سلسلة الارتفاع. كده زي ما احنا شايفين عندنا اللفة الخارجية اللي سبناها موجودة، اشتغلنا بس في اللفة الأولى من الجزء اللي في النص في اللفات الداخلية للغرز. هنبدأ السطر التاني أو اللفة التانية زي ما وضحنا هتكون بنفس الترتيب، لكن هندخل في الغرز بطريقة عادية، هندخل في كل غرزة في اللفتين مع بعض، مش هنختار لفة واحدة، هندخل بطريقة عادية في اللفتين مع بعض. وهنبدأ زي ما وضحنا نفس الترتيب، أول غرزة هتكون تزايد، 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، بعدها 3 غرز فردية، ونكرر الترتيب لآخر اللفة التانية. كده وصلنا لنهاية اللفة التانية في الجزء الأصفر أو الجزء اللي في النص. هنقفل بغرزة ناعمة أو منزلقة. هنبدأ اللفة التالتة والرابعة والخامسة، ال3 لفات الجايين هيكونوا بنفس الطريقة. هنبدأ طبعا كل لفة بغرزة سلسلة ارتفاع، وهنبتدي في كل غرزة نعمل فيها غرزة حشو واحدة. ال3 لفات كل الغرز فيهم هتكون غرز فردية، كل غرزة زي ما وضحنا فيها غرزة حشو واحدة. احنا دلوقتي في اللفة التالتة زي ما وضحنا، هنكمل بعدها 4 و5 هيكونوا بنفس الطريقة. كده بعد ما عملنا آخر 3 لفات كانوا بالغرز الحشو الفردية، كل الغرز في ال3 لفات كانت غرز فردية. هنبدأ اللفتين الجايين، اللفة رقم 6 و7، اللفات دي هيكون فيها تناقص. هنبدأ أول 3 غرز هتكون غرز فردية، 1 2 3 زي ما احنا شايفين، أول 3 غرز كل غرزة فيها غرزة حشو واحدة. الغرزتين اللي بعد ال3 هيكون غرزتين الحشو، هنقفلهم مع بعض ونعملهم تناقص. هنبدأ في الغرزة الرابعة نعمل غرزة حشو ومش هنقفلها. هنبدأ في الغرزة رقم 5 نعمل غرزة حشو تانية ومش هنقفلها، هنقفلهم الغرزتين مع بعض ونعملهم تناقص. يبقى زي ما وضحنا بعد سلسلة الارتفاع اللي بدأنا بيها اللفة
عملنا 3 غرز فردية، والغرزة الرابعة والخامسة كانوا تناقص. نرجع نكرر ترتيب الخمس غرز دول، نعمل 3 غرز فردية، 1 2 3. الغرزتين اللي عليهم الدور هنقفلهم الاتنين مع بعض، مش هنكمل اول غرزة، والغرزة التانية مش هنكملها، غرزتين حشو نقفلهم الاتنين مع بعض ونعملهم تناقص. ده هيكون الترتيب اللي هنكمل بيه اللفة رقم 6 و7. 3 غرز فردية، غرزتين نقفلهم مع بعض ونعملهم تناقص، نرجع تاني نكرر 3 غرز فردية ومرة تناقص، غرزتين حشو نقفلهم الاتنين مع بعض ونعملهم تناقص. هنكمل بنفس الترتيب زي ما وضحنا اللفة دي واللفة اللي بعدها. كده بعد ما كملنا اللفة رقم 6 و7 اللي كان فيهم التناقص، بعد 3 مرات او بعد 3 غرز فردية بنعمل تناقص، 3 غرز فردية تناقص. هنبدأ اللفة رقم 8. اللفة رقم 8 هتكون كل الغرز فيها فردية، كل غرزة هيكون فيها غرزة حشو واحدة، وده ترتيب اللفة رقم 8 بس. هنقفل اللفة رقم 8 بغرزة نائمة أو منزلقة عند سلسلة الارتفاع، وزي ما وضحنا اللفة رقم 8 غرزها كلها كانت فردية. هنبدأ اللفة رقم 9، هنبدأ برضو بسلسلة ارتفاع. في اللفة رقم 9 دي هتكون آخر لفة في الجزء اللي في النص أو الجزء الأصفر ده. هنعمل أول غرزتين هتكون غرز فردية، كل غرزة هيكون فيها غرزة حشو واحدة، وهنعمل بعدها تناقص، غرزتين حشو هنقفلهم مع بعض ونعملهم تناقص، وهنكرر الترتيب ده لآخر اللفة رقم 9. غرزتين حشو، كل غرزة فيها غرزة حشو واحدة، بعدها غرزتين الحشو اللي عليهم الدور هنقفلهم مع بعض ويكونوا تناقص، ونكرر الترتيب لآخر اللفة رقم 9. هنقفل اللفة رقم 9 زي ما احنا شايفين. اكتمل معانا الجزء اللي في النص، ده الجزء الأول الملون. الجزء اللي في النص هنبدأ دلوقتي نعمل الجزء الثالث، هيكون برضو هندخل فيه ألوان زي الجزء اللي في الأول. هنبدأ أول لفة فيه هندخل فيها اللون اللبني، هنبدأ ندخل اللون اللبني ونبدأ بغرزة سلسلة ارتفاع وندخل أطراف الخيوط معانا واحنا بنشتغل. عندنا أول 3 لفات في الجزء ده هيكون ترتيبهم واحد، هيفرق بس إننا بنغير الألوان في كل لفة. هنبدأ أول 3 غرز ب3 غرز حشو فردية، الغرزة اللي عليها الدور أو الغرزة الرابعة هتكون تزايد فيها 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، ونرجع تاني نعيد الترتيب، ترتيب ال4 غرز، 3 غرز فردية، الغرزة الرابعة تزايد فيها 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، ونكمل زي ما وضحنا الترتيب لآخر اللفة، 3 غرز فردية، غرزة تزايد، 3 غرز فردية، غرزة تزايد. وزي ما وضحنا برضو ان الترتيب ده هيكون في اللفة الأولى والتانية والتالتة من الجزء ده، لكن كل لفة أو كل سطر هنعمله بلون مختلف. هنبدأ زي ما وضحنا كده، خلصنا السطر الأول، هنكمل هندخل اللون الفوشيا ونبدأ السطر التاني. هنبدأ بغرزة سلسلة ارتفاع، وزي ما وضحنا هنكرر ترتيب السطر الأول، 3 غرز فردية، غرزة تزايد، 3 غرز فردية. نقفل اللفة التانية بغرزة منزلقة ونبتدي اللفة التالتة زي ما وضحنا هتكون بنفس الترتيب لكن هنعملها باللون الكحلي. ندخل اللون ونبدأ بسلسلة ارتفاع ونكمل بنفس الطريقة، 3 غرز فردية، غرزة تزايد، 3 غرز فردية، غرزة تزايد. نقفل اللفة التالتة. هنعمل اللفة الرابعة والأخيرة هنعملها باللون البرتقاني
هندخل اللون ونبدأ بغرزة سلسلة ارتفاع، واللفة الرابعة هتكون الغرز فيها كلها فردية. زي ما وضحنا الثلاث غرز أو الثلاث لفات اللي في بداية الجزء ده كانوا بنفس الطريقة، كانت 3 غرز فردية غرزة تزايد. أما اللفة الرابعة هنغير اللون، واللفة الرابعة هتكون مختلفة عنهم، هتكون الغرز فيها كلها فردية مفيش فيها غرز تزايد. كل غرزة هيكون فيها غرزة حشو واحدة. هنكمل اللفة الرابعة والأخيرة للآخر. هنقفل اللفة بغرزة ناعمة أو منزلقة ونقص الخيط، نقفل الجزء ده. زي ما احنا شايفين اكتمل معانا شكل الفانوس. هنبدأ نحط فايبر جوه جسم الفانوس علشان نحافظ على التجسيمة ليه، وكمان بعد ما نحط الفايبر هنعمل قاعدة أو جزء دائري يقفل معانا الفانوس من الجزء اللي تحت. هنبدأ الجزء الدائري اللي هيكون في النهاية هنعمله باللون البرتقاني، وهنبدأ ب3 غرز سلسلة البداية. هنقفل أول غرزة مع آخر غرزة بغرزة ناعمة أو منزلقة. هنبدأ اللفة الأولى هنبدأ بغرزة سلسلة ارتفاع، وفي ال3 غرز اللي في بداية أو في سلسلة البداية هنعمل في كل غرزة غرزتين حشو مع بعض في نفس الغرزة. الغرزة التانية فيها غرزتين حشو مع بعض في نفس الغرزة، والغرزة التالتة برضو هيكون فيها غرزتين حشو مع بعض. ونقفل عند سلسلة الارتفاع نقفل اللفة بغرزة ناعمة أو منزلقة. يبقى زي ما وضحنا سلسلة البداية كانت 3 غرز، قفلنا أول غرزة مع آخر غرزة بغرزة منزلقة. ابتدينا اللفة الأولى بسلسلة ارتفاع، وفي كل غرزة من غرز السلسلة ال3 عملنا في كل غرزة غرزتين حشو مع بعض في نفس الغرزة. هنبدأ ال3 لفات الجايين هيكونوا بنفس الترتيب. هنبدأ كل لفة بغرزة سلسلة ارتفاع. الغرزة الأولى هيكون فيها تزايد 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة. الغرزة التانية هيكون فيها غرزة حشو واحدة، ونرجع تاني نكرر غرزة تزايد فيها 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، غرزة فردي غرزة تزايد غرزة فردي. ده هيكون الترتيب اللي هنعمل بيه ال3 لفات الجايين، اللفة التانية والتالتة والرابعة. كده زي ما احنا شايفين بعد ما كملنا ال3 لفات اللي زي ما وضحنا اللفة التانية والتالتة والرابعة اللفات كانوا بنفس الطريقة، غرزة تزايد غرزة فردي غرزة تزايد غرزة فردي. هنبدأ زي ما احنا شايفين كده حطينا الفايبر في جوه الفانوس علشان يكمل او يديله التجسيمة. هنبدأ نقفل الجزء الدائري اللي احنا عملناه، نقفل بيه الفانوس، نظبط الجزئين على بعض. وزي ما احنا شايفين عندنا دلوقتي الغرز للسطر الأخير في جسم الفانوس والسطر الأخير في الجزء الدائري. هنبتدي نقفل اللفات الداخلية لكل غرزة. زي ما احنا شايفين الغرزة أو اللفة الداخلية للغرز اللي في الجزء الدائري مع اللفة الداخلية لغرز آخر سطر في الفانوس. اللفتين دول هنبدأ نعدي الإبرة من اللفتين الداخليتين أو المتقابلتين لكل غرزة. اللفات الخارجية للغرزتين المقابلين لبعض هنسيبها، هندخل الإبرة من اللفات الداخلية بس، ونعدي الخيط من الغرزتين أو من اللفتين للغرزتين ونعديه من الحلقة اللي معانا على الإبرة، فنقفل الغرزتين مع بعض بغرزة ناعمة أو منزلقة. الغرزتين اللي عليهم الدور زي ما احنا شايفين هنختار كده زي ما احنا شايفين اللفات الداخلية، اللفة الخارجية للغرزة هنا موجودة، واللفة الخارجية للغرزة المقابلة في الجزء الدائري سايبينها. هنختار اللفتين الداخليتين المقابلين لبعض مع الحلقة اللي معانا على الإبرة، بنعدي الخيط من ال3 حلقات دول مرة واحدة ونعمل غرزة ناعمة توصل الغرز ببعضها. زي ما احنا شايفين الغرزتين اللي عليهم الدور اخترنا اللفات
الداخلية، اللفة الخارجية زي ما احنا شايفين سايبينها، اللفة الداخلية بس اللي هنختارها، واللفة الداخلية من الغرزة المقابلة ليها. نبدأ نعدي الخيط من اللفتين، ومن الحلقة اللي معانا على الإبرة نقفل بغرزة نائمة أو منزلقة. دي هتكون طريقة الوصل. هنكمل بنفس الطريقة كل غرزتين متقابلتين في السطر الأخير من جسم الفانوس وفي السطر الأخير من الجزء الدائري. كل غرزتين هنختار اللفتين الداخليتين ليهم ونبدأ نقفلهم مع بعض بغرزة نائمة أو منزلقة. نكمل لحد ما نوصل كل الغرز مع بعض بنفس الطريقة ونقفل الفانوس من تحت. وطبعا قبل ما نقفل نتأكد ان الجزء ده الفايبر اللي فيه كافي، وبعد ما نظبط كمية الفايبر نكمل ونقفل بالسطر اللي احنا بنقفل فيه، نوصل لحد ما نوصل للمكان اللي ابتدينا عنده، نكمل نقفل الجزء ده كله كده. بعد ما قفلنا الجزء الأخير أو الجزء الدائري ده قفلنا بيه جسم الفانوس، هنعمل في الجزء ده سطر بارز باللون اللبني. زي ما وضحنا احنا لما بدأنا الجزء اللي في النص الجزء الأصفر، أول سطر كنا بنشتغل في اللفات الداخلية واللفات الخارجية من الغرز اللي في السطر الأخير للجزء الأول كنا بنسيبها زي ما احنا شايفين موجودة، ما اشتغلناش فيه. في اللفات دي هنعمل السطر اللي احنا هنعمله باللون اللبني. هنبدأ من بداية السطر، نبدأ نوصل الخيط، هنبدأ بغرزة سلسلة ارتفاع، وزي ما احنا شايفين عند كل غرزة واضح اللفة الخارجية ليها اللي احنا سبناها. هنبدأ أول غرزة هتكون فردية، الغرزة التانية زي ما احنا شايفين ماشيين بترتيب الغرز، عندنا كل غرزة اللفة الخارجية ليها هي اللي هنشتغل فيها. هنشتغل في الغرزة التانية غرزة حشو واحدة، الغرزة التالتة هنشتغل فيها تزايد 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، وده الترتيب اللي هنكمل بيه السطر البارز ده. زي ما احنا شايفين بنشتغل في لفات الغرز الخارجية أو لفات الخارجية لغرز السطر ده، غرزة فردية، الغرزة التانية فردية، والتالتة تزايد فيها 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة. نرجع تاني نكرر نفس الترتيب، غرزتين فردي والتالتة تزايد، ونكمل السطر للآخر بنفس الطريقة. كده بعد ما كملنا السطر البارز اللي عملناه في اللفات الخارجية اللي كنا سايبينها في السطر الأخير من الجزء الأول، زي ما احنا شايفين سطر واحد بارز باللون اللبني. كده احنا آخر خطوة هنعملها هي إننا هنكمل شكل الوش اللي هيكون في الجزء ده. هنعمل العينين والبق ونضيف الجزء المعدن اللي هيكمل معانا شكل الميدالية. كده زي ما احنا شايفين بعد ما كملنا باقي الأجزاء ضفنا العينين دي بلاستيك هنلزقها بالشمع أو بأي طريقة متوفرة عندنا. كمان هنستخدم إبرة التنظيف وخيط أحمر هنرسم بيه زي ما احنا شايفين شكل البق، وضفنا الجزء المعدن، وبكده نكون عملنا الميدالية. لو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوا شير ولايك، ولو عندكم أي استفسار اكتبوه في الكومنت، وعلشان يوصلكم كل جديد لينا اعملوا سبسكرايب لقناتنا، وشكرا.